السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدي قناة عالم أم الحلوين. مرحبا بالناس القدام والناس الجداد اللي عاد التحقوا بالقناة. مرحبا بكم في فيديو جديد ومدينة جديدة. كيف ما وعدتكم مشاهدي الأعزاء أنني غادي نشارك معكم كل مدينة وقفت فيها أو زرتها خلال العطلة أو رحلتي في العطلة الصيفية ديال 2023. طبعا شاركت معكم مدينة أصيلة، من بعدها مدينة طنجة. دابا الوجهة الثالثة هي مدينة لاو. مدينة صغيرة ولكن هي جميلة هادئة، كتميز بطول الشاطئ الساحلي ديالها. هذا اللي تيخلي توافد الآلاف من المصطافين إليها حبا في هذا الشاطئ ديالها وفي الهدوء، وأنها مدينة كتجمع ما بين الطبيعة الجبلية والبحرية. مدينة اللي كتواجد ما بين زوج مدن اللي هما غزالين، اللي ممكن حتى هما تمشي ليهم تطوان والشاون. مدينة اللي كيف قلت لكم جميلة بزاف، وحتى ثمن الكرا فيها مناسب، غير هو تيبقى ثمن الكرا متعلق بمسألة القرب أو البعد من البحر، وأيضا جودة الشقة من ناحية الفراش، من ناحية عدد مثلا البيوت، المطبخ كيفاش مجهز. مهم بالنسبة للأثمنة راه كاينة 200 درهم والفوق. بالنسبة بغيتي 200 درهم وربما تلقى أقل، هو أنك تمشي لطريق الشاون كتلقى كاينين منازل اللي هي عشوائية ولكن راه مزيانة اللي عنده الطوموبيل، وكاينين مدن اللي عفوا منازل او شقق اللي هما بثمن كيتراوح ما بين 400 درهم 300 500. كتلقاهم تيطلعوا على البحر، وكاينين شقق اللي تيكون فيهم لابيسين. المدينه كيف قلت لكم رائعه، فيها كل شيء موجود. حاجه وحده اللي هي قليله، مثلا محلات الجزاره تقريبا كاين واحد او زوج، كيكونوا دايرين الاثمنه اللي بغاو طبعا. بالنسبه للبحر ديالها كيف قلت لكم مغري، يعني السباحه ونقي. كيف كتشوفوا المياه نقيه وغزاله، وحتى كيتميز بهاد الرمله هذه اللي تتكون غليظه، وتيكونوا احجار اللي هي صغيره. يعني بحر ديالها رائع البنات. نتمنى انكم تزوروا هذه المدينه لانها اكيد غادي تعجبكم، وحتى الانيماسيون فيها رائعه بالليل. بقاو معايا لاخر الفيديو باش تعرفوا على كل حاجه كتخص هذه المدينه. كيف كتشوفوا المياه نقيه وغزاله، والجميل في هذه المدينه هو كيف قلت لكم طول الساحل. يعني فيما بغيتوا تعوموا كتجلسوا نتوما وليداتكم. كاين اماكن اللي هي ما كتعرفش ازدحام، كاين اماكن اللي هي في المركز اللي فيها ازدحام بطبيعه الحال. وحاجه اخرى انها هاد المدينه الموقع ديالها كيخليك تشوف بزاف ديال المدن والوديان اللي غادي نشاركهم معكم اكيد في الفيديوهات الماجيه. هنا نعطيكم الاجواء بالليل. كاين اكل الشوارع في كل مكان، في كل بلاصه على طول الشاطئ، على طول في المدينه داخل الازقه. يعني الماكله كاينه موجوده. كاين هنا كتلقاو معروضات مفرشينها هنايا شباب المدينه. كاين منتوجات محليه. يعني كاين كيف قلت لكم حتى الفضاء الالعاب الاطفال. كاين هنا فضاء اللي في لاكورنيش. كاين هاد الحلويات كنا دقنا منهم، عجبوني صورتهم. كاين فيها مذاقات مختلفه والثمن 2 دراهم. كيف قلت لكم البنات كاينين يعني اماكن اللي كثيره، يعني فين ترتاح، فين تلعب الوليدات، فين تستمتع بهذا الصيف ديالكم بالعطله. هنايا كاين مطاعم وكاين مسجد في الهواء الطلق. يعني الانسان اللي كان مضي وصلاته وقت الصلاه يصلي هنا. طبعا الرجال يعني النساء ما غاديش يصليو وسط الساحه. هنا كاينين معارض كثيره، غادي نشارك معكم 2 ديال المعارض. كاين هذا المعرض اللي هو في المركز،
حتى هو فيه منتوجات زوينة، منتوجات طبيعية ديال التعاونيات من مختلف المدن اللي هي قريبة لوادلاو. ممكن الانسان يشري منهم او ياخذ منهم هدايا للعائلة ديالو. كاين منتوجات متنوعة. هاد المعرض راه في السونتر يعني قريب، وتيشوف حتى لاكورنيش فين كاين فضاء الالعاب ديال الاطفال. هنا كاين منتوجات اللي كتخص مدينة الشاون، حتى هي منتوجات غزالة. هذا هو اللي كيميز مدينة لاو، هو فيها بالليل انيماسيون رائعة. يعني ممكن انك تبقى الليل يعني في الامان وتفوج وتشوف بزاف د الحوايج، وخصوصا كيف قلت لكم لان الشاطئ طويل، يعني كتمشيو على طول الشاطئ كتبقاو تمشاو. هنا هاد الفضاء ديال الاطفال كاين هنا كيف قلت لكم في لاكورنيش. وكاين فضاء اخر اللي في هاد الساحه فيه العاب مختلفه على الفضاء الاول. وبالنسبه للاثمنه راه اثمنه يعني في المتناول، ابتداء من كاين العاب اللي ب5 دراهم، كاين 10 دراهم. يعني المهم اللي شفت انا ما كاينش كتر. كاين هذا المعرض الثاني، هذا بعيد شويه على المركز. وكاين على طول الساحل كاينين معارض، كاينين متاجر، محلات اللي تيبيعوا كل ما يخص السباحه، وكل شيء متوفر البنات. يعني اللهم بارك في هذه المدينه كل شيء متوفر، الا كيف قلت لكم محلات الجزاره تقريبا، وبيع مثلا الدواجن داكشي اللي قليله. اما ما تبقى راه كل شيء كاين، كل شيء موجود ورائع. هذا هو لاو اللي كيتلتقي بالبحر. هنايا الاجواء دائما غزاله. كاين مقاهي اللي تتكون كيف هذه كتكون فوق الرمال بالليل قرب البحر، تتكون غزاله حتى هي لمحبي الهدوء والبحر. رائعه هاد المقاهي هنايا. هذه بعض الانشطه اللي تيقوم بها شباب المدينه من اجل التنشيط. تيبقاو غاديين هكا على طول الساحل الشاطئي ديال المدينه. كاين هاد التران اللي سبق قلت لكم انه كديروا به دوره في المدينه كامله، يعني من راس الشاطئ حتى لاخر الشاطئ. والثمن رمزي اللي هو تقريبا 10 دراهم. وكاين واحد ب15 درهم اللي تيكون فيه الكلون. بالنسبه للاطفال راه ما تيخلصوش، يعني تيخلصوا غير الكبار. وهكا كيدير بك دورات تبقى تشوف المدينه من الواجهتين. نتمنى البنات يعجبكم لا فيديو ديال اليوم، وتعجبكم مدينه لاو اللي فعلا تستحق الزياره لانها رائعه بكل المقاييس. كل شيء فيها غزال الا مساله النظافه. نتمنى الجماعه تاخذ هادشي بعين الاعتبار وتدير واحد الالتفاته، لانها مدينه اللي كيتوافد عليها الالاف ديال المصطافين. ما خاصهاش تكون هكا. وحنا تنقوم بهذه الجوله في هذا القطار الصغير. نقول لكم هنا سالا لا فيديو. نعطيكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله. وبالنسبه وانتم في مدينه لاو، استغلوا انكم تشوفوا بزاف د الحوايج. تشوفوا مثلا واد افرطان، واد القنار، سطيحات الجبهه، اقشور الشاون. يعني نتوما في المدينه تستافدوا وتستغلوا الوقت وتشوفوا المدن المجاوره. الى هنا كنقول لكم الى اللقاء والى فيديو جديد، ومع تحيات عالم الحلوين.